السلام عليكم. اما بنصحى من النوم بيبقى لو احنا المطبخ سايبينه مش نظيف هتبقى مشكله الصراحه، ولو سايبينه زي حالتي كده مش مشكله قوي. بصوا يعني انا كنت غاسله حاجات امبارح اهي، فعايزه اشيلها. الحله مغسوله دي نظيفه يعني. هنا البوتاجاز زي ما انتم شايفين الحمد لله نظيف. لو جينا هنا دي الحاجات اللي عملت بيها الفطار فهشيلها دلوقتي. هنا المروحه على طول حطها على الباب، يعني الصراحه على طول المروحه معانا. في حاجات كده بتكركب لنا المطبخ بس هنعمل ايه، الصيف يعني مروحه. بصوا دول كده هيتغسلوا. هنا الحاجات دي انا غسلاها. كنكه القهوه دي عايزه اعمل معاكم قهوه فيها عشان باللبن كمان، انا عندي لبن بودره، علشان اللي قال لي عليها عايز يشوفها فهعمل معاكم حاضر. ازاز الشامبو القديمه دي كانت بتاعت جونسون زمان زمان قوي عندي، قبل ما نعمله يعني قبل ما يحصل مقاطعه ومش مقاطعه والكلام ده كانت عندي. وكان الصراحه فيها حبه صغيرين قوي قد كده شامبو. فلقيت نفسي ان انا يعني ما بستخدمهاش، والاكسباير بتاعها خلاص، يعني كنت حاطاها في التويليت الصراحه. فقلت طيب خلاص انا اعمل ايه، انا اخدهم خلاص استخدمهم في تنظيف لان هم اكسباير بتاعهم خلاص. فبقيت انضف بيهم التويليت الحوض الحاجات اللي زي كده، اغسل بيهم ملابس مفيش مشكله. بس هو مش الملابس اكتر، هو التنظيف يعني. هم كانوا حبه صغيرين تمام. طيب هنا الازازه دي تحفه، بصوا عامله ازاي وما شاء الله قويه جدا. ودي برده كانت ازازه غسول للبشره، برده بستخدمها بعيد تدويرها. فدي برده من ضمن الافكار الحلوه جدا يعني. بصوا دي شكلها شيك على فكره. امبارح انا وانا عند اسمه ايه ده ارزاق، كان في اللي هما الاتنين مكتوب عليهم بتاع ده شامبو سوري مكتوب عليهم ايه عارفينهم دول، هو البيضه والسودا دول. المهم يعني فلقيت نفسي لا مش عايزه اجيبهم يعني هاند ووش، مكتوب عليهم هاند ووش. فلقيتهم ايه فخار كده اللي هو الخامه اللي هي الفخار دي، فممكن تتكسر مني الصراحه. فلا دي حلوه وبتتغسل وبتبقى زي الفل. فعدت تدويرها، شلت الستيكر ده. لما تلاقوا بواقي ستيكر برضو من ضمن الحاجات الحلوه اللي احب اقولها لكم، لما تلاقي بواقي ستيكر كده على الازايز شويه بيكربونات صوديوم اعملوهم امزجوهم مع نقطه زيت وابتدوا امسحوا كده، هيطلع كله هيطلع كله في ثواني ايا كان الستيكر ايه يعني. طيب تعالوا بقى نشوف دي، مش عارفه عماله تنقط لي. تعالوا نشوف دي اللي انا اشتريتها معاكم. لا مش عمليه خالص، جربتها في غسيل طبق نظيف يعني عشان ما اوسخهاش، لقيتها لا مش عمليه. كل شويه هعمل كده، بصوا هي بتعملوا كده وتنزلوا شايفين اهو. فلقيتها لا مش عمليه، الواحد بيبقى مستعجل، فقلت خليها لغسيل الملابس. فاحط هنا فيها سائل غسيل ملابس وادعك بالفرشه. قلت بلاش اوسخها بقى في الاطباق وخليها الملابس يعني احسن صراحه. لكن الاطباق مش عمليه، مع الواحد بيبقى بيغسل كميات كبيره وكده لا مش ظريفه. فهشيل كل ده النهارده. اليوم المفروض ان انا هعمل ريسبشن. فهنعمل ايه في الريسبشن؟ يعني انا عندي الريسبشن هكنسه كله، وهشوف لو في تراب همسحه، ولو في كراكيب هشيلها وكده يعني. هبتدي اعمل عندي كويت الصبح قبل ما اعمل معاكم الفيديو. فاليوم بيمشي كده. ما تنسوش تدوسوا على علامة لايك وتفعلوا جرس الكل علشان لما انزل فيديو يظهر لكم. واللايك مهم جدا وتعليقاتكم مهمة جدا لان بتخلينا نفكر مع بعض هنعمل ايه جديد. في سلسلة كده من فيديوهات حلوة هعملها بس مش هقول طبعا هي ايه خليها مفاجأة بقى. ان شاء الله هتعجبكم. هتبقى قصيرة، هتبقى مثلا 6 دقايق 7 دقايق بس كده خلاص. هتبقى فيها نصيحة كده على السريع. فهل شايفين ان احنا ننزلها الصبح؟ ده بقى يعني استفتاء. مش عارفة بتاعت عمال ينزل مية ليه، هظبطه دلوقتي. فهل شايفين ان احنا ننزلها الصبح ولا ننزلها بالليل؟ قولوا لي يعني. غير اليوميات يعني هتبقى نصايح كده 6 دقايق 7 دقايق 8 بس كده مش اكتر من كده يعني. طب هنعمل غدا ايه النهارده؟ احنا اخر الشهر بالنسبه للموظفين الحكومه. بالنسبه لموظفين الحكومه ده يعتبر اخر الشهر، لان احنا الشهر اللي فات قبضونا يوم 16 تخيلوا الرقم. المهم فاحنا ايه النهارده هنعمل ايه؟ فانا قررت النهارده ان انا هعمل عجه وبطاطس بومفريت مثلا محمره وبس كده، وساندوتشات كده وطحينه وخلاص على كده. مش عايزه بقى اطلع ما اعمل مجهود واطلع لحوم يعني. انا اصلا الفريزر فاضي يعني عايز يتمون بقى خلاص، لان انا قعدت زياده عن شهر بالمصروف ده خلاص. فعايزه اعمل حاجه كده تكون اللي عندي في البيت، مش عايزه اشتري حاجه الصراحه. في ايه تاني عايزه اقوله لكم مهم. بس انا كده جاوبت على كل الاسئله اللي قلتوها لي. ارزاق عنده شحن اونلاين. عنده بيوصل يعني مش عارفه محافظات ولا ايه، بس عنده اونلاين. ادخلوا انا حاطط لكم الصفحه، ادخلوا عليها يعني هما بيردوا على طول على الناس
تمام. بس كده ان شاء الله. باذن الله النهارده نعمل فيديو ظريف وسريع، وهقول لكم حاجه حلوه قوي عملتها، اعاده تدوير رف احط عليه التليفون، لان اضطريت انقل التليفون من مكانه بسبب وصلات كهرباء وحاجات زي كده يعني. هو مش عاجبني 100%، بس شوفوه برضو وقولوا لي رايكم فيه هيبقى ايه. تعالوا احنا بنشيل اطباقنا ندردش كده مع بعض. انا عايزه الشهر ده اغير نظام الاكل خالص، الجو حر جدا ومش عايزه اعمل اكلات تقيله الصراحه، وعايزه اظبط الاكل بحيث ان هو يعني نقدر نقول مثلا 80% يبقى صحي. الساوردو هو عيش صحي يا جماعه. انا ساعات بعمله بدقيق اسمر، وساعات بعمله بدقيق اسمر وابيض، وساعات بعمله بدقيق ابيض بس. هي قصه في التخمير. التخمير فترات طويله وكده بيخليه السكر اللي فيه يتكسر، وبيبقى سهل الهضم، وبيبقى مش يعني مش ايه مش بيعلي سكر الدم. خلاص ده عن تجربه يعني. عندنا جهاز سكر في البيت وبنقيس السكر قبل وبعد، فهو ما بيعليش سكر الدم الحمد لله رب العالمين يعني حتى الان. فهو تكنيك حلو. اللي قال لي الخميره باظت، حد قال لي خميره باظت مني، لا بصي ما تيأسيش. موضوع الخميره ده عايز صبر، لانك لو عملتيها خلاص انت كده تمام، هتقعدي بقى تخبزي منها ان شاء الله يعني، وتديها لاولادك واحفادك كمان. فلا ما تتعقديش، اعمليها تاني. اكتبي لي عايزه ايه وانا ارد عليكي بالظبط ايه اللي حصل. هي تقريبا قالت لي ان هي ما بتنفش. بصي، الخميره عشان تطلع مظبوطه وتبقى قويه عايزه لها 10 ايام. يعني الخميره الاساسيه اللي هي الخميره الام يعني عايزه لها 10 ايام. خلاص 7 ايام شويه جدا، 5 ايام شويه جدا. وهي كاتبه لي في التعليقات ان هي ما بتعلاش، فيبقى طالما ما بتعلاش يبقى هي لسه الخميره ما بقتش نشيطه. فاهمين قصدي ازاي؟ لسه خميره صغيره في السن يعني. لما تخلصوا الخميره هتبتدوا تغذوها كل اسبوع. والله ما غلبه، مش زي ما الناس مقفوره ده غلبه ده لا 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 لا، مش غلبه خالص. هي قاعده في الثلاجه اهي، بغذيها كل اسبوع. خلاص وبس، وباخد منها يعني ان شاء الله. بس النهارده مش ميعاد التغذيه بتاعتها، بس بغذيها كل اسبوع. ولو ناويه اعجن ولا كده باخد منها، لو مش ناويه خلاص بتقعد في الثلاجه الاسبوع وغذيها بس. فهمتوا قصدي ازاي؟ كده يعني. خلاص انا خلصت دول كده وايه، وعايزه اغسل طبق الكوبايات اللي هي بتاعه الفطار ونكمل يوم. على فكرة في تفاصيل صغيرة كده بجد بتفرق في نظافة البيت. يعني مثلا ال الصفاية بتاعت الأطباق، اللي هي الفوطة التصفية بتاعت الأطباق. خليني بس اجاوبكم على كام سؤال جالي كده، بس الاول هقول لكم. فانا بحط الفوط دي بتاعه تنشيف الاطباق، حلوه جدا. وبغسلها كل يوم، واغسل الصينيه اللي انا حاطه عليها الاطباق وكده. طيب بالنسبه للسؤال اللي جالي، طب هل انت مثلا ليه مش حاطه مطبقيه؟ انا وريتكم المطبقيه بتاعتي شكلها ايه. طيب السؤال التاني، انا كنت ناويه الجزء ده اوضبه واحط فيه حاجات وكده، بس صراحه لا، لقيت الجنب اليمين من الرخامه لما بحط عليه الاطباق واصفيها بيشغل لي الدنيا، وخاصه ان انا بصور معاكم غالبا في الجنب اليمين، فلقيت نفسي صعبه شويه. فهنشوف يعني اي حاجه انت بتعمليها، يعني بتعمليها او بتوضبيها او كده، بتاخد منك وقت شويه لغايه ما تظبطي الشكل اللي انت عايزاه. طيب في اماكن مستخبيه في البيت احنا ما بنحسش بيها، بتعمل روائح مش مستحبه في المطبخ. زي ايه؟ هقولها لكم النهارده وان شاء الله لما ندخل التويلت دلوقتي ننضفها هقولها لكم اللي في التويلت. بالنسبه للمطبخ، نمره 1 فوط المطبخ. فوط المطبخ دي من اكتر الحاجات اللي هي بتعمل ريحه وحشه جدا في المطبخ، لان انت ممكن تكوني نشفتي بيها مثلا، ونشفتي ومسكتي حاجه الاول. بس انا هعمل لكم فيديو ازاي يعني انواع الفوط الحلوه، وازاي ممكن تجيبوا كام فوطه بتطلعوهم كل يوم، لان الموضوع مش زي ما انتم فاكرين يعني ان هو ايه عادي. لا، هو والله بجد لو مشيتوا على النظام ده ومش مكلف. اهم حاجه دايما انا بقولها لكم انه مش مكلف. طيب احنا هنا الجزء ده لانه هو دايما متعرض لميه، ودايما متعرض لان انا حاطه فيه الاطباق وكده، فبغسله كل يومين 3 بالشكل ده، ميه وصابون عادي جدا بتاع الاطباق كده، وابتدي اغسله واسحب الميه وانشفه كويس. يبقى نمره 1 الفوط المبلوله اللي احنا بنستخدمها، زي مثلا اللي في ايدي دي من الحاجات اللي انا لو سبتها لغايه تاني يوم بكره هتعمل روايح وحشه جدا. فاي فوطه تستخدميها تغسليها على طول. تمام. طب افرضي انا نايمه النهارده ماليش مزاج اغسل او تعبت او كده ومجمعه فوط المطبخ، ابسط حل تجيبي بوله صغيره كده تحطي فيها ميه، وتحطي فيها اي مسحوق بتاع غسيل ملابس، جل بودره اللي انت بتحبيه، وتروحي حاطه فيه الفوط لتاني يوم الصبح تبقي تغسليها. خلاص. طيب حاجه تانية،
يبقى قلنا فوط المطبخ. فوط تنشيف الاطباق زي ما انتم شايفين غسلتها وحطيت واحده تانية نظيفه، واهم حاجه تغسلوها كويس برضو بميه وصابون. وساعات والله باخدهم كلهم مع فوط المطبخ، يعني كل الفوط اللي عندي بتكون مغسوله وكله، بس بلمهم كلهم مع فوط المطبخ واعمل لهم دوره غسيل على ميه سخنه مثلا 60 70 كده. تمام. طيب الحاجه التانية صفايات الاطباق، صفايات الاطباق والصفايات بتاعه المعالق والكلام ده، دي من الحاجات اللي صدقوني بتعمل ريحه وحشه جدا. يعني دي ستانلس طبعا فبتتغسل بسرعه، سواء ستانلس او بلاستيك او كده. طيب هنكمل مع بعض، بس تعالوا نتكلم على الحاجه الثالثه اللي هي الحوض. الحوض ممكن يعمل لك ريحه مش حلوه في المطبخ وانت مش عارفه ليه. ليم ده يا جماعه اختراع. انتوا طبعا يعني في منه ليم وفي من نوع تاني اسمه فيم. ده عباره عن مش بيكربونات الصوديوم، لا اسمه بيكربونات الكالسيوم تقريبا يعني. على فكره ممتاز جدا. بصوا شايفين الحله بتاعتي الاستانلس من جوه كان لونها زي مغير كده، فرحت حاطه شويه كده بصوا اهو شايفين، وما حطيتش صابون، هي الاسبونج كان فيها صابون. وهغسلها هتشوفوها معايا دلوقتي هتلمع. هسيبها على جنب بس لغايه ما اغسل الحوض بالمره واشطف كله مع بعض. الليم ده حلو بشكل للحوض، للبوتاجاز بتاعك الستانلس، ايه تاني، للحوض الحمام السيراميك، يعني السيراميك بصفه عامه. يعني افرضي مثلا انت حاسه المطبخ بتاعك سوري الحمام الارضيات مغيره شويه، او التويلت مغير شويه، او لونه مش حلو خاصه لو عندك ابيض، فهتعملي ايه؟ تروحي حاطاه وسايباه كده دقيقه، وتجيبي سبونج يعني مش خشن قوي عشان ما تجرحيش الحاجه، وتبتدي تدعكي الارضيات او الحوض. بصوا شوفوا هيلمع ازاي معايا، بيخلي الدنيا بتلمع. اللي بديله طبعا هو الكلور. الكلور برضو لو حطيتي شويه في الحوض بيخليه بيبرق جدا. بس احنا بنقول ايه، احنا النهارده عايزين استخدامات الليم عشان تبقوا يعني عارفينها وتقدروا تستخدموها في اليوم بتاعكم يعني. طيب الحله نفس الكلام اهو. بصوا شوفوا حطيت شويه صغيرين، وطبعا تقدروا كمان تدعكوا الحلل من جوه ومن بره. هو يعني امن، ما فيهوش مشكله، مش مضر بالصحه لو انتوا استخدمتوه. هو حتى مكتوب عليه كده. بصوا حاجات بتلمع الستانلس جدا وبتبقى زي الفل، ممكن تلمعي بيه الميكرويف لو مثلا ستانلس وهكذا. طيب نيجي بقى لاهم حاجه، الكفر ده بتاع الصفايات حلو جدا، انصحكم بيه. تعالوا نعمل بس المنظف اللي احنا هنستخدمه في السجاد. بصوا ثانيه واحده. طيب انا عندي زيت عطري بس انا مش هستخدمه عشان مش كلنا عندنا زيت عطري. هنجيب بيكربونات الصوديوم، قربت تخلص اهي، وهنحطها هنا. تمام، عشان دول ينفعوني في حاجه تانية. دول يكفوني. هحط عليها فانيليا بس، انا حاطه نص الكيس ده لان الكيس ده كميته كبيره. ادي اول حاجه هنعملها في تنظيف الريسبشن للسجاد، بيمتص الروائح المش مستحبه. تمام، ممكن ترشيه في جوانب التلاجة كمان في جناب كده، هيبقى عامل ريحه حلوه على طول. طيب تعالوا بقى نعمل بخاخ اللي هو بتاع الكوي. بصوا بخاخ الكوي ده مهم جدا، اعملوه جربوه، وفي ناس كتير معايا جربته وعارفين انا بتكلم على ايه. تعالوا بقى هنا. بصوا انا هجيب ميه مفلتره، يعني مثلا فلتر غليها وسايباها تبرد اللي انت تحبيه. طيب خليني احط الاول اي معطر دوني، كامفورت، ده اسمه ايه، فالفيتا. تمام، معلقه كبيره كده، معلقتين يعني. بصي كميه العطر اللي انت بتحبيها. هنحط ميه. بصوا حملاها يعني. هحط حاجه نشا، هتقولوا لي ايه النشا ده وليه ومش عارف ايه. تعالى بس اجيب حاجه. احنا بنحط النشا علشان احنا هنستخدمه في الكوي، فكل الحاجات اللي هم على فكره بيستخدموها في الكوي بيحطوا فيها نشا. ليه؟ علشان يخلي الهدوم مفروده اهو. بس كده. على فكره معلقه صغيره جدا، انا ما حطيتش معلقه كبيره. هنشيل التركيبات دلوقتي. بس كده. رجي بقى. كل ده هيتنضف دلوقتي. احلى بخاخ كوي في الدنيا هتستخدموه، ترشوا على الهدوم زي ما وريتكم، ترشوا على الهدوم وتلفوها رول كده، ترشوا على الهدوم كده وتلفوها رول. تمام، وتسيبوها تلفوا وكذا، وبعدين تسحبوا واحد واحد تكوه. النشا هيخليه الهدوم تتفرد. الزيت الدوني اللي احنا حاطيناه هيخلي ملابسك ريحتها اللي انت عامله بيه، وبيقعد كذا يوم على فكره. طبعا كل
معلش عشان انا ما بحبش كل ما انت يكون عندك العطر اللي انت مستخدماه او الدوني او الفالفيتا او ايا كان، يعني ده المنعم اللي انت مستخدماه ريحته حلوه، كل ما كان هتثبت في الهدوم اكتر. تمام. والنشا بيثبتها. طب تعالوا نعمل منظف للحمام. يبقى احنا بعد ما عملنا بتاع المكوى، لان انا هكوي فلقيته خلص فعملت غيره. بعد ما عملنا كمان منظف الارضيات هستخدمه معاكم في الريسبشن دلوقتي. هنعمل منظف للتويلت لان احنا هننظف التويلت. بصوا هنا ميه برده نفس الكلام، ميه معقمه. هحط عليها معلقه صغيره من بريكس. طب لو ما عنديش بريكس، صابون، اي صابون عندك، جيل بتاع غسيل الاطباق، اي حاجه، بس انا افضل بريكس. ليه؟ بس دي مش معلقه صغيره، انا عايزه احط معلقه صغيره. ليه بفضل البريكس؟ عشان هو معقم الارضيات اصلا. تمام. وطبعا هنحط خلطه سوبر مامي. طبعا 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 هنا مش هعمله مخفف قوي عشان انا عايزاه ينضف. بصوا انا مليت ازاي خلطه سوبر مامي لغايه فين تقريبا، لسه حامله كمان اهو. هحط بقى ميه. يعني انت فاضيه نفسك كده كل كام يوم الصبح قومي اعملي خلطاتك اللي هتشتغلي بيها. اهم حاجه اهم حاجه اهم حاجه ان انتوا يا جماعه يبقى معاكم باسكت بتتنقلوا بيه، اللي هو هوريه لكم دلوقتي في التنظيف. فبتغيري حاجته على اساس المكان اللي انت رايحاه. يعني انا مثلا طالعه الريسبشن، يبقى هعمل ايه؟ يبقى هاخد اللي هو فيه بتاع الزجاج وبتاع اللي انتوا شفتوه معايا اهو. بصوا ده اللي انا بروح بيه كل حته. منظف الزجاج بتاع الخشب، لمام التراب، فوطي، ودي للتراب خلاص. ومعايا خلطه سوبر مامي مخففه اهي. دي عشان معايا على طول بره الباسكت. ليه؟ لانها معايا في المطبخ. دي للاسطح هتشوفوا دلوقتي يعني واحنا بننضف. فانت كده خلاص تمام. هتاخدي ده للتويلت ترشيه على الحنفيات، على الحوض، على التويلت نفسه، على القاعده تعقمي. طبعا لو انت مركزاه زي ما انا عاملاه كده هتحتاجي بعده فوطه فيها ميه يعني كأني تشطفي بيها. خلاص. هلم بقى الهيصه دي وارجع لكم. طيب بما اننا دخلنا التويلت، فالحاجات اللي هي انا هنا خدت شويه من صابون غسيل الملابس العادي، الجيل اللي انا بركبه معاكم بتاع هايلوكس. بقول لكم الازرق ده احلى لون، بيبقى ريحته حلوه جدا. الحاجات برضو اللي بتعمل بقى روائح مش مستحبه في التويلت نفس الكلام. الفوط طبعا، فوط التويلت طبعا ان حد يغسل بايده، ينشف ايده الكلام ده، وبعدين يسيبها فتنشف جوه الحمام، والحمام مش جيد التهويه قوي، فتلاقوه يعمل ريحه مش مستحبه. الغساله من الحاجات اللي ممكن تعمل ريحه مش مستحبه في الحمام. الجوام بتاعها ده ممكن يعمل ريحه مش مستحبه في الحمام وكمان في الغساله نفسها. فالتفاصيل الصغيره دي حلها حاجه ان انت تغسلي اول باول، تشيلي فوطك اللي مبلوله اول باول، وحلها ان انت دايما تنشفي. هنا بعد ما بتغسلي الحوض انا بوريكم الخلطه. انا ممكن الخلطه استخدمها كده بس النهارده الحوض كان عايز يتغسل. طيب بالليل مثلا انا لقيت الحوض كده يعني لونه غير وكده، انا بس الفرشه بتاعت السشوار دي اللي على الجنب الشمال كنت غسلاها فسايباها كده تصفي ميتها. برضو غسول الفم ده حلو جدا، انصحكم بيه للناس اللي هي ساعات بتحس بالتهابات في اسنانها او في لثتها او كده، او لثتها ضعيفه. انا لثتي ضعيفه جدا، فبرضو حلو جدا. انا وريتكم صورته. طيب احنا هنا زي ما قلنا الفوط والكمان تنشيف الارضيات، ستاره البانيو، والحاجات دي بتعمل روائح مش مستحبه ابدا في الحمام. هعمل لكم فيديو فكرته حلوه انا كاتباها، بس خليه برضو مفاجأة. طيب طلعنا هنا رشينا خلطة اللي عملتها معاكم، اللي هي كربونات الصوديوم معاها كيس فانيليا، وهبتدي اكنس الارضيات بعد ما رشيتها. تمام. طيب ايه فايدتها الخلطة دي؟ الخلطة دي فايدتها يا جماعة ان هي بتسحب اي روائح مش مستحبة جوه السجادة، ما بتشيلش بقع. هي ملهاش علاقة بالبقع يا بنات، هي ليها علاقة بالروائح المش مستحبة في المكان، سواء في المرتبة بتاعتك، سواء في السجاد بتاعك. كنست الارضيات كلها. وهنا جينا بقى احنا واخدين الباسكت بتاعنا وملمع الزجاج اللي احنا عاملينه مع بعض، كان جميل جدا. انا مش عارفه، اللي ما جربوش فايته كتير. هتلاقوه
في قائمه تشغيل اسمها خلطات تنظيف منزليه، لازم تشوفوه يا جماعه هيعجبكم جدا. شوفوا المرايه قبل وبعد بتبقى تحفه. وانا حاطه له لون عشان يبقى ازرق، ودي كانت ازازه من بتوع كارفور عندي قديمه وقلت لكم الموضوع ده قبل كده. هو عباره عن ميه، ويعني شوفوا احسن عشان تعرفوا المقادير وكده وتبقوا ظابطينه يعني. وانا حاطه له زيت عطري ورد، فكل ما بمسح الازاز بيبقى فيه ريحه ورد حلوه قوي في المكان نفسه. هنا بصوا بوريكم برش كده، شايفين اهو. انا بس هوريكم حته صغيره، لكن انا هشيل الترابيزه واكمل بقى كله، بس كنت مستنيه حد يشيل معايا الترابيزه. طيب بنرش كده، بنسيبها ربع ساعه، بنبتدي نشفط بالمكنسه عادي جدا. على فكره الحركه دي بتخلي المكنسه كمان ملهاش ريحه وحشه. المكنسه من ضمن الحاجات اللي بتدي روائح وحشه في البيت. لا خليني اعمل لكم فيديو بقى عن الاماكن المستخبيه اللي ممكن تعمل ريحه مش مستحبه في البيت، وازاي نحافظ على نظافتها ان شاء الله. انا قلت كده الفيديو يا رب ما يتسرق، يا رب بقى ربنا كريم. المهم يعني، فلان انا بتسمع الفيديو بتاعي كويس قوي وبتاخد زي ما هو. بعد كده احنا هنعمل مع بعض القهوه اللي باللبن. انا هعملها بلبن بميه ولبن بودره. طبعا انت لو عندك لبن فريش مفيش مشكله، بس انا عشان جايبه لبن بودره اللي هو ميرو ده اللي هو خالي الدسم، وعندي كامل الدسم. فالخالي الدسم خلاص فاضل لي كامل الدسم، فهاخد منه معلقه واحده بس على ميه عليها السكر بتاعي، اي نوع سكر دايت عادي اللي انت بتحبيه، ومعلقه بن بس مليانه شويه. القهوه باللبن انا بحب اعملها مش تقيله، يعني ما احطش بن فيها كتير. تمام. وبتحطيها في الكوبس وبتغلي وبتغسليه عادي. اول ما تخلصي بتاعه القهوه دي تغسليها بميه ومسحوق عادي اللي هو بتاع غسيل الاطباق، هتبقى زي الفل. ما تسيبوش حاجه تتراكم عليكم، لان التراكم ده هو اللي بيعمل كسل ويخليكي تتعبي بسرعه وكده يعني. خلاص فهمتوا قصدي؟ عينك بس عليها لانها بتغلي في ثواني، هي ما بتفصلش لوحدها على فكره، هي لازم تقفلي الزرار. خلاص. قهوه باللبن حلوه جدا. وبرضو هعمل لكم حاجه حلوه برضو. ايام الجايه بنعمل حاجات حلوه، بس اتفرجوا على الفيديوهات يا جماعه. ما تنسوش اللايك، اللي لسه حتى الان ما حطش اللايك يفتكروا، واكتبوا لي تعليق حلو من تعليقاتكم الجميله اللي بتشجعني بجد على ان احنا نكمل مع بعض في القناه بتاعتنا. هنا بصوا القهوه باللبن دي بقى استراحه محارب، كنسنا وعملنا كل حاجه. وبعد كده هنقوم نعمل غدا، لان انا عارفه الغدا مش هياخد مني وقت، فان شاء الله هعمله معاكم في المقطع الجاي من الفيديو. سهل جدا. الغدا بتاعنا سهل جدا. حطيت بصله صغيره جدا، الدنيا حر فما حبيتش اكتر، وطماطم وقلبتهم كده مع معلقه من السمنه او الزيت اللي بتحبيه. هضيف بهاراتي كمون، سوري كزبره، بصل بودر، توم بودر، بابريكا حمراء. طبعا البهارات دي حاجه ترجع لك، فلفل اسود او شطه اللي انت بتحبيه بهارات حطيه. احنا بنعمل العجه مع بعض بطريقه سهله جدا، وهعملها في الفرن علشان تبقى اسهل، وما اقعدش اعمل قرص قرص بقى وتبقى الدنيا حر في المطبخ يعني. طبعا العجه دي من احلى الوصفات اللي ممكن تعملوها، وممكن تحتفظوا بيها في التلاجة عادي. يعني تعملوا صينيه كبيره مثلا وتقطعوها مربعات مثلا او كده، وتحطوها في علبه في التلاجة. تقدروا تعملوها سندوتشات، او اي حد عايز ياكلها جنب مثلا جبنه، جنب شويه فول، بتبقى ممتازه جدا. وكمان خلي بالك من احلى وصفاته بتتقبل حاجات كتير. هنا حطيت فلفل حار، تقدروا طبعا تستغنوا عنه، وحطيت كزبره خضراء غسلاها ومقطعاها. طبعا اللي بيحب يحط بقدونس يحط بقدونس، مفيش مشكله. احنا مجرد بس بندبلهم، يعني احنا مش بنسويهم، لا احنا بندبلهم. خلاص. طيب في بوله بقى هنجيب الدقيق بتاعنا. انا هستخدم النهارده دقيق اسمر، 3/4 كده كوبايه من الدقيق الاسمر. وطبعا ده يتبع الكميات اللي انت عايزاها، يعني شوفي انت عايزه تعملي كميه قد ايه وحطيها. طيب هنحط عليها معلقه صغيره من البيكنج باودر، وهنحط كمان عليها ميه حسب ايه الرغبه. يعني هحط معلقه من لبن البودره، وهحط ميه كده لغايه ما اشوف العجينه لفت معايا، يعني معقول، لان انا لسه هحط سوائل اللي هي ايه البيض. البيض انا هحط 4 بيضات. على فكره وصفه العجه من الوصفات الموفره، ممكن كمان تضيفوا لها على فكره ممكن كل ده تعملوه في الخلاط عادي جدا. خلاص. بس تبقى تقيله شويه، يعني تبقى تقيله شويه زي خليط الكيك كده. ممكن تعملوا 4 5 6 بيضات زي اللي انتوا عاوزينه طبعا. ممكن تضيفوا لها زيتون، ممكن تضيفوا لها بسطرمه، ممكن تضيفوا لها لحمه مفرومه، تبقى حلوه جدا وقيمتها الغذائيه عاليه. ممكن تضيفوا لها مثلا اي انواع من مثلا السجق، الحاجات دي ممكن تضيفوا لها زيتون. قلت لكم في ناس بتحب تضيف لها بطاطس مبشوره وكوسه مبشوره، تبقى بقى يعني قيمه غذائيه عاليه جدا. بس احنا النهارده بنعملها سهله، وحبيت اعملها بالدقيق الاسمر علشان تبقى يعني صحيه اكتر. هنحط الخليط ده ونقلبه وبس كده. طبعا انت لو حسيتي ان هي خفيفه معاكي، انا عايزاها بقول لك خليط كيك، زودي شويه دقيق كمان صغير. عايزه طبعا تعمليها بدقيق ابيض انت حره. هنجيب صينيه مقاسها
مقاسها 24، انا عايزاها تطلع عاليه. لو انت عايزاها تطلع رفيعه اعمليها في مقاس 26. خلاص، انا دايما احب اقول لكم مقاسات الصواني عشان انا بشوف ان ده موضوع مهم قوي ان انتوا تظبطوا مقاس الصينيه. فلو عايزاها واطيه خالص حطيها في مقاس 26، لكن دي مقاس 24. وهننزل الخليط هندخلها الفرن، يعني هتاخد 20 دقيقه. طيب ايه ممكن اضيفه صحي وما يحسوش بيه الولاد؟ ممكن اضيف زي ما قلت لكم بشر كوسه، بشر جزر، نبقى نعملها مره. ممكن اضيف فيها بتاع ده جبنه قريش، بتطلع حلوه جدا وعمرهم ما بيحسوا بيها. ممكن احط على الوش مثلا شويه جبنه موتزاريلا كده كنوع من انواع التغيير يعني، وهتبقى حاجه جديده جدا وهتعجبهم قوي كانها كيكه مالحه يعني. بصوا ده الشكل النهائي بتاعها اهو، شايفينها؟ شايفين عاليه ازاي؟ حلوه جدا. وعملت معاها سلطه طحينه. هنقلي شويه بطاطس نقطعهم صوابع كده ونعمل سندوتشات بطاطس بالكاتشب والطحينه، وسندوتشات عجه، او لو عايزين من غير سندوتشات اللي انتوا يعني تحبوه. غدا سهل وسريع. اشوفكم في فيديو جديد على خير، ما تنسوش اللايك. سلام.